قوم يا بابا كل. ماليش نفس. طب قوم اقعد مع اخواتك. مش عايز. طب قوم بينا نخرج. سيبوني في حالي. طب قوم بينا نلعب اي حاجة مع بعض. يا ابني يا حبيبي، الواد نام مني. السلام عليكم، انا دكتور حسام طبيب اطفال، وهنا بقدم لك معلومة تهمك وتهم طفلك. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. تابعوا الفيديو ده للآخر. هو ايه الحكاية يا جماعة؟ هو كل سنة في نفس التوقيت ده الاقي نفس الاسئلة من نفس الامهات. ابني بقى عصبي ليه؟ ابني بقى ينام كتير ليه؟ ابني ما بقاش عايز يلعب زي الاول ليه؟ هو ده طبيعي ولا في مشكلة؟ وبصراحة ده سؤال مهم ومش جديد، ده سؤال بيتسأل من آلاف السنين. طب تعرفوا ان المؤرخين زمان كانوا بيسموا الشتاء موسم الهدوء التقيل؟ لان البشر من آلاف السنين من ايام الكهوف كانوا اول ما الشمس بتغيب المزاج بيتقلب، والاطفال بالمناسبة هم اكتر ناس بتبان عليهم الاعراض دي. وعشان كده خلينا احكي لكم النهاردة الموضوع من البداية. طب هي ليه نفسية الطفل بتتغير فعلا في الشتاء؟ خلينا اقول لكم في البداية ان جسم الطفل مش موسم ثابت. جسم الطفل بيبقى حساس لأي تغيير بيحصل حواليه، وخصوصا الضوء. ففي الشتاء النهار بيقصر والشمس بتغيب بدري، وده بيعمل كذا حاجة في جسم الطفل. واحد، فيتامين د بينزل، فبالتالي المزاج بيتأثر. على فكرة يا جماعة، فيتامين د ده مش بس عشان الأسنان والعظم، فيتامين د ده برضه بيأثر على مناطق موجودة في المخ مسؤولة عن المود بتاع الطفل. وعلى فكرة في دراسة اتعملت على 2500 طفل، لقوا ان نقص فيتامين د في الشتاء معاهم مرتبط بكام حاجة كده: العصبية والخمول والتقلبات المزاجية. 2، الساعة البيولوجية بتتلخبط. بكل بساطة يا جماعة، جسم الطفل بيتأثر بالنور. اول ما النور بيبدأ يقل الجسم بيترجم ده مباشرة ان ده وقت النوم، فنلاقي الطفل عايز ينام اكتر وتركيزه اقل وكمان مزاجه مش ثابت، وده اسمه بيولوجيكال وينتر افكت. 3، هرمونات الطفل نفسها بتتغير. يعني مثلا هرمون الميلاتونين بيبدأ يزيد وهرمون السيروتونين بيبدأ يقل، وده بكل بساطة بيخلي الطفل اهدى من اللزوم وموده متلخبط وحساسيته اكبر للمواقف اللي بتحصل حواليه. تاني حاجة، البرد والجسم والسلوك. اول حاجة، ليه نفسية الطفل اصلا بتتغير في الشتاء؟ بصوا يا جماعة، العيال مش صغيرين لدرجة ان جسمهم ما بيتأثرش، ولا كبار لدرجة ان هم يتحكموا في الحاجات اللي بيتعرضوا لها. فاول ما الطفل بياخد دور برد بيبدأ يرشح ترشيح بسيط، ويبدأ يسخن سخونة بسيطة، ويبدأ جسمه في حاجة اسمها مرحلة الدفاع. وهنا بقى بيظهر اللي محدش عامل حسابه: الطفل التعبان سلوكه بيبدأ يتعب قبل ما جسمه أصلا يتعب. يعني كده هتلاقي طفلك في بداية تعبه بقى عصبي، بقى بيزن، بقى بيعيط على حاجات ملهاش لازمة، وكمان تعلقه بالشاشات بيزيد، لأن الطفل بيلاقي فيها المهرب من كل اللي بيشتكي منه. المشكلة بقى هنا إن الشاشة مش بتهدي، الشاشة بتخلي الطفل عصبي أكتر. فالشاشات بتخلي المخ يبقى مرهق، والأعصاب بتاعت الطفل بتتشد، والنوم كمان بيتلخبط. فنلاقي النتيجة النهائية الطفل بيتوتر أكتر، فنلاقي بعد كده المناعة بتنزل أكتر، والدور بيتمكن من الطفل أكتر وأكتر. فاحنا كده بنكون قدام دايرة ما بتخلصش، بتبدأ من مرض بسيط لتوتر الطفل، لتعلقه أكتر بالشاشات، لزيادة توتره تاني، لمناعته اللي بتقع، للمرض اللي بيطول. وعشان كده يا جماعة دايما بقول أول ما الطفل يتعب فاحنا بنبعده عن الشاشات، مش عشان السلوك، لا خالص، عشان مناعة الطفل. ولو عايزة تعرفي ازاي تبعدي طفلك عن الشاشات، في فيديو كامل سايبهولك في الوصف. بالإضافة يا جماعة إن مخ الطفل محتاج يشتغل ويتحرك زي الجسم، فاحنا أول ما بنبعده عن الشاشة المخ بيبدأ يشتغل، وبالتالي ده بيأثر على هرمون السيروتونين اللي هو المسؤول عن المزاج، واللي بيقل بشكل ملحوظ لو الطفل قعد فترات طويلة على الشاشات. طب تعرفي يا مامي إن في دراسة أمريكية اتعملت على 100,000 طفل، لقوا إن الأطفال دي في الشتاء نشاطها بيقل، فبالتالي ده بيزود التوتر عندهم بنسبة 30%. وده مش رقم قليل، ده رقم كبير جدا، وده يفسر ليه نفس الأسئلة بتتكرر كل شتاء من الأمهات: ابني اتغير ليه؟ ابني بقى عصبي ليه؟ ابني بقى ينام كتير ليه؟ ابني ما بقاش عايز يلعب زي الأول ليه؟
نفس الأسئلة كل سنة، والإجابة إن الجو فعلا بيفرق وبيأثر على أطفالنا تأثير أكبر بكتير مما نتوقعه. تالت حاجة الجانب النفسي والعاطفي اللي محدش بياخد باله منه. على فكرة يا جماعة الطفل مش بس جسم، الطفل كيان عاطفي، بتشتغل عنده العاطفة بشكل كبير في الشتاء. طب تفتكروا ليه الكلام ده؟ لأن ببساطة في الشتاء الخروج بيقل، والشمس بتمشي بدري، والليل طويل، والبيت كله هدوء، فبالتالي الطفل بيدخل في مود الانكماش على طول. فنبص نلاقي الطفل متعلق بمامته زيادة، وعايز حضنها زيادة، ومش راضي يبعد عنها زيادة. وتلاقي الطفل كده بيتلكك عشان يتخانق على كل صغيرة وكبيرة، بيحس كده حرفيا ان الدنيا متقفلة في وشه. وعلى فكرة ده طبيعي جدا ومش دليل على وجود مشكلة نفسية او مرض ولا حاجة. الطفل زي ما هو محتاج يتدفى جسديا، محتاج كمان يتدفى عاطفيا. رابع حاجة، علامات لو ظهرت على طفلك اعرفي ان ده تأثير الشتاء. يعني لو لقيتي طفلك بياكل كتير، او شهيته مقفولة، او كمان تلاقي الطفل ده خامل كده وعايز ينام طول اليوم، او نشاطه قليل، او تلاقيه بيزن كتير في الشتاء، او تلاقيه بيلف حواليكي كده وعايز حضنك كل شوية، فكل دي علامات طبيعية بتحصل مع الأطفال في الشتاء. والله كل ده طبيعي جدا، ولو ركزتي مع طفلك هتلاقي الأعراض دي بتجيله بس في الشتاء وبتختفي في الصيف. خامس حاجة نعمل ايه؟ هقولك على شوية خطوات عملية وسهلة تتغلبي بيهم على كل اللي احنا قلناه. أولا ضوء الشمس. مهما كانت درجة حرارة الجو حوالين طفلك، فالشمس مهم جدا الطفل يتعرض لها بشكل يومي. عرضيه من 10 ل 20 دقيقة يوميا، ده بيأثر على فيتامين د وبيرفع عند الطفل هرمون السيروتونين، فالمزاج بتاع الطفل بيتعدل. اعملي شوية خطوات بسيطة، افتحي الشباك وخلي الشمس تدخل البيت، او خلي طفلك ينزل الشارع من 10 ل 20 دقيقة زي ما قلنا. على فكرة تعرض طفلك للشمس بيحسن مزاجه وبيخليه ياكل احسن من الاول، وده لان الشتاء هو اكتر فصل بيلخبط الساعة البيولوجية بتاعة الطفل. عشان كده عايزك تخلي لطفلك فيه روتين نوم ثابت، خلي طفلك ينام بدري ويصحى في ميعاد ثابت يوميا. وكمان عايزك تمنعي الشاشات قبل النوم بساعتين، وكمان امنعي المنبهات زي الشاي والقهوة والحاجات دي. طب يا ترى ليه؟ تاني هفكركم، الشاشات بتقلل الميلاتونين وبتقلل السيروتونين في جسم الطفل اللي هما زرار النوم والمزاج. ثالثا عايز طفلك يتحرك يوميا ولو هيتمشى في البيت، وده لان الحركة هي العلاج الاول لسلوك الشتاء. خلي طفلك يجري في البيت، خلي طفلك ينط الحبل في البيت، اعملي له أنشطة فيها حركة من هنا لهنا في البيت، كل ده بيظبط سلوك الطفل جدا. رابعا دعم عاطفي هادي، ودي أهم خطوة، ودي بتبقى مش وقت شد وجذب، دي بتبقى وقت احتواء للطفل. عايزك تعودي طفلك يحكي لك عن يومه وتسمعي منه ويسمع منك، ده بيساعده جدا انه يحسن سلوكه في الشتاء. خامسا اكل شتوي مغذي، بيفرق جدا مع طفلك. بكل بساطة يا جماعة الشتاء محتاج من طفلك ياكل اكلات فيها فيتامين سي، واكلات فيها فيتامين دي، واكلات فيها زنك، وكل الحاجات اللي بتقوي مناعته دي. اكليه برتقان وليمون وفراولة، واكليه لحوم، واكليه مكسرات، كل الحاجات دي ممتازة جدا في الشتاء. سادس حاجة امتى اروح لدكتور متخصص؟ بكل بساطة لو الحاجات اللي احنا قلناها دي قعدت مع طفلك اكتر من 3 اسابيع متواصلة وبدأت تأثر على يومه، أثرت على أكله وعلى نومه وعلى نشاطه وعلى كل الكلام ده، وساعتها طبعا بنحتاج لتقييم من دكتور نفسي، مش خوف ولا حاجة ولكن للاطمئنان. ومن الآخر يا مامي الشتاء جميل بس تقيل، وكل ما هنفهم اللي بيحصل مع أطفالنا بدري بدري كل ما هنعرف نعدي الشتاء على سلام وخير. وطبعا ما تنسيش تعملي لايك وشير وسبسكرايب للقناة، ابعتي الفيديو ده لكل المامز اللي تعرفيهم. سلام.